اليوم بيفاوضوا عبلادي بكره بيبيعوا كوجسنا بيصفونا واحد واحد خارع العرب اخوتنا ما بدي هشتك ترفع لي ما بدي شمعة تصلي لي ما بدي ترفع علامي وعلى الطاولات تروح تبيعني لك مولود معاي الكفل لكن موت ويعيش الوطن هالطريق لكل الراس ما موت شهيد ولا اللعن انقذونا يا عرب لا تنقذوا بس تبيعوا تاجرتوا بقضي كسيد لما فلستوا ونسيتوا لك عادي خلينا نطبع هم اللي باعوا ارضهم لك عادي خلينا نطبع بالاصل شو جينا منهم لك فشارت على شنبك مو مثل كنت ربينا بكل شي برتب السكنة من ارواحنا احنا عطينا اضرب غزة صواريخ وتعطي كلب شباب اضرب غزة صواريخ اذبح اطفال وشياب اضرب غزة صواريخ روحوا جهزوا الملاجئ والسلطانات راح تنميحي جهزت لكم البنادق فارق عندنا قضية صف بالشارع تلاقيني انت خايف من نبرة صوتي كيف تحط عينك بعين عيني شايفك بالذليل ربي لعنك للكيامة مغتصب ما عنده ارض تاريخ مزيف اركان عينك شايفني مغوار ابن الاقصى بتخاف مني مهما تفركونا احزاب حب الوطن بيجمعني يا انا موتي انت تعيش هالارض ما راح تساع يا نزرع ورد يا بنقتل كل الاصباع يا بنقتل كل الاصباع الرصاص ما بقتل فكر بين المكابر عايشين بتموت اجسادنا وبتضل عايشه فلسطين من جنين لغزي رافح معاك واحنا واقفين من جنين لدير بلح خان يونس من تصرين من جنين لبيت لحم لرام الله صامدين من جنين للقدس ونبس بارواحنا جاهزين من جنين لاريحه للخليل باقيين من طوباس لكلكيليا وتبقى لنا فلسطين من جنين للشجاعية ما منبيعها القضية أبدا ما منبيعها القضية غزة تحت القصف انتوا اللي تحت القصف هسه